والله والله الذي لا إله إلا هو، إن الله يحبنا، يحبنا إذ أكرمنا بنعمة معرفته، يحبنا إذ أكرمنا بنعمة الوقوف بين يديه، أحبنا لأنه يكرمنا بالسجود له. فإذا عرفت أن الله يحبك ألا تبادله يا أخي حبا بحب؟ ألا تبادله حبا بحب؟ لابد أن يتفجر حب الله بين جوانحك. فإذا هيمنت محبة الله عز وجل على قلبك طردت هذه المحبة ظلمات الأغيار، لم يبقى في قلبك متسع لشيء.